سلام خياتي، سلام حبوباتي، واش راكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة وانتم تشوفوا هذا الفيديو. ما تنساوش الصلاة على رسول الله عليه افضل السلام. اليوم خرجتكم معايا جولة في ساحة شهداء في البازار. حبيت نوريكم واش كاين، حوايج مع الاسعار، كاين كل خير غير دراهم برك. حبيتكم تشوفوا. شوفوا كيما هادو البلايغ كامل، هادو ما يديروا 120,000، هادو كامل راكم تشوفوا فيهم 120,000. هادي جابوهم جدد 120,000. كاين في ال blanc، كاين كامل les couleurs، كاين هاديك تاع شانيل، كاين كلش كامل، هرماس، كاين كلش. هادو كامل يديروا 120,000 كيما راكم تشوفوا حبوباتي. في البازار، دخلت تاع البازار تاع ساحة شهداء، هادو كامل 120,000. كاين كل خير، والله غير كاين كل خير. وشنو كاين أسعار في متناول الزوالي وفي متناول الجميع، وكاين غاليين كيما هاد les sacs يديروا 120,000، هادو 120,000. أنا déjà شريت واحد في ال noir، شريت واحد في الكحل، عندي بزاف اللي شريتو، بصح هادوما جابوهم جديد. أنا اللي شريتو ما فيهش هذاك les traits، جاي simple. وكل sac شحال كاين 250، كاين 300، كاين وهنايا دخلتكم عند هاد الحانوت واسمو توم وجيري، جاي في ساحة شهداء في الدخلة تاع زوج عيون. كاين كلش عنده، كل حاجة تاع داي صغار، تاع عنده تاع les bébés تاع nouveau-nés، بصح ما عندوش بزاف. بصح وشنو تاع داي صغار البنات، شوفوا هاد les robes شحال شابين، كل وحدة والسومة تاعها. قال لي هادو ما كامل 650,000 وفيها مساعدة، en promotion، تسمى liquider فيهم. وهاد الحجابات كيما راكم تشوفوا حبوباتي، هادو اللي مخدومين في اليدين، جايين، حجاب بال cape تاعو، قال لي ديروا 350,000، بالمساعدة، فيها كامل les couleurs، عجبوني شابين، تاع هكا تاع خرجة تكون في العيد ولا والمو شابين. وهاد الحجابات ال simple 290,000، كامل 290,000، داخل ال marché تاع ساحة شهداء، داخل البازار. أنا عجبني واحد الحجاب في ال bleu شباب بزاف، مخدوم في اليدين، عجبني، قال لي 290,000. وانا شفتو في ال côté اللي ملهيها من تحت يدير 390، 400,000، سما ناقصة 100,000. و la même finition و le même هاوليك la même finition، عجبني بزاف في اليدين وخدمته شابة. وشنو عجبني ما عرفتش، نسيت كامل الدخلة parce que على بالك جاي لداخل وهما ب les numéros. نسيت كامل ال numéro تاع لوخ. وانا ننصح اي وحده حبت تدخل تشري ولا، parce que هما يعني الدخلات كامل يتشابهوا، اشفي على ال numéro، parce que على كل côté فيه numéro، يعني 28، 17، 18، 19، يعني لازم تشفي على ال numéro باش تعرفي تعجبك حاجة ولا تحبي تعاودي تولي تشريها ولا. اشفي غير على ال numéro، خاطش هما ب les numéros. شوفوا هاد les sandales، قال يديروا 250، وشتوهم من الجهة من هي قال يديروا 190. يعني كل واحد كيفاش يبيع هنايا، كاين اللي يبيع رخيص، كاين اللي يبيع غالي. كيما هاد les sandales 300,000، وكاين 290، كاين 390، كل وحده شحال حيحسبها. انا عجبوني هادوك الاولانيين، ال blanc مع الغوج، عجبوني بزاف. وهاد les draps قال يديروا 200,000، 220، قال لي بالمساعده. كاين تاع بلاصة قيله قال لي 150 ولا 170، و complet يدير 220 complet. يعني كاين بلاصة بالمخده تاعها، وهادو ما تاع الاخر ربع مخايد ومسند و drap و housse، لا يعني الغلاف تاع الاخر، يعني يسمى الغلاف، وهذيك ليت la housse وبال drap وبربع مخايد 220,000. قلت ان شاء الله قبل ما نزيد نشري واحد، يعني هذه هي. وكل واحد كيفاش يبيع، كيما هذا يبيع شوية زياده، رحت ل côté اللي ما هي لقيتو يبيع رخيص، يعني كل واحد كيفاش يبيع. هادو ما les valises يعني يديروا 450، كاين 600، كل واحد شحال يبيع. كيما هاد les barrettes عجبوني، حبيت انا في la couleur، بصح ما لقيتش عنده. حبيت في واحد la couleur ما لقيتش، لقيت غير في الروج، في الاخر، في ال noir. هادو يديروا 15 mille، 15 mille الوحدة. و les chouchous 10 mille، على كل حاجة 10 mille، 15 mille، 20 mille. شوفوا كيما هادي دير 150,000، هاد les robes 150، قالي فيها les couleurs. هذا في ال côté تاعو 280، الرواق كيما حنا نقولوا la rue هذيك، parce que البازار هذا كبير بزاف، تدخلي تعجبك حاجة تتلف لك وين. هنا هذا 280، قال لي هذه دير 350,000، بالمساعدة قال لي نحسبها 320,000. أنا عجبتني هذيك ال bleu، وكاين فيها ال blanc. هذا ال bleu تاعها ما عجبنيش، جاي باهت، بصح ال bleu اللي من اللور شباب. هذه قال لي نحسبها 350، بالمساعدة 200، 320,000. وشنو غاليين شوية هاد العام، غير 350، 390. كيما هاد les robes العام اللي فات كانوا غير 200,000، 150، 200، هاد العام زادولهم، جابو صح des modèles جدد، بصح presque كيما تاع العام اللي فات les modèles، يعني زادو غير شوية هكا des trucs. هاد انا عجبتني البيضة وال bleu. شنو غالية 350، بزاف غالية، ماشي قال 150 ولا غالية، تقدريش تشريها، زعما تكوني قيس قيس ولا تقدريش تشريها، بصح شابين، يعني اللي عندها دراهم تمتع روحها تشري. وفيهم les tailles، قالي فيهم كامل les tailles و les couleurs. شوفوا les couleurs، كيما هادوك 250 عنده، كاين عنده تاع 250، عنده تاع 350. كل واحد كيفاش يبيع لتما. ها كيما هادي 250، كيما قلت لكم هادو 250 وهادوك 350، هادي 150 marron، هاديك les chemises 150، يعني كاين رخاص وكاين غاليين، كل واحد كيفاش. كيما هادو les robes ما عجبونيش، اللي منها 200,000، ماشي شابين، جايين genre simple، كاين les genres تاعها تلبسهم، كل وحده و genre تاعها. كيما هنايا هاد les sabots، شوفوا شحال داروا. كيما قلت لكم، كل واحد كيفاش يبيع. هادو ما لقيتهم هنا 190، 190,000. هاد les sandales هم à la mode، جايين genre سندالة ومنها genre تبان صباط. هذيك حبيت نشري وحدة، قلت ان شاء الله كي نولد نشري وحدة نلبسها، فيها talon شوية ماشي حاجة. شوفوا كاين كلش روايح، هذا يعمر روايح، يعمر بال20 mille ب30، يعمر لك وش حبيتي. وكل واحد كيفاش يبيع حبوباتي، فهمتوا؟ شحال منا شحال هكا؟ ايه. 40,000. وهكذا شحال منا؟ كيف كيف؟ هذه تاني 40,000. يبغيهم 60,000. Couleurs كاين كلش bleu. كاين واحد فيهم عبالي. كاين هاتي على كاين هكا كاين هكا. هادو ماشي. كاع كيف كيف ولا الوحده. وهكذا شفاتين شحال داروا؟ وشنو؟ 30,000. 30,000. نيرو ولا شيلي منا، شيلي منا ماما، شيلي منا. وهنا دخلنا عند هادوما، عند هدايا اخينا اللي بيع les sacs. هنا كل sac شحال كاين؟ 480، كاين 380، كاين 250. كيما هادو تحت كامل 400، الفوق يحسبهم 350، وكاين 250، كاين 190، يعني كل واحد كيفاش. بصح سمحي لك les sacs كامل غاليين، ماشي شابين بزاف وغاليين. انا عجبتني هاد ال cabas، شريت انا هاد ال cabas حسبها لي 120,000، شريتها 120 mille، لقيتها لداخل كامل 190,000، كيما هي سوا سوا خوتها بن عمتها، لقيتها 190,000، هو بحالي 120، لقيتها عنده 120,000. يعني هنا لداخل هاد البازار يعني كل واحد القوسطو تاعو، كل واحد كيفاش يبيع. هادو مع les pochettes الفوقانيين هادوك ال doré وال argenté يديرو كامل 300، 390، قريب 400,000 les pochettes هادوك. انا عجبتني هذيك اللي من هيها اللي رايحه بالغوج، وعجبتني هذيك ال rose بال argent doré تاني شابه بزاف، يعني شابين هادوك les pochettes تاع العراس ولا هكا سما 280. لا لا، هذاك voilà. 450. 450. هذا ال violet ال rose هذا. وين اللي قلت لي عليها؟ 280 في الكيلو. هذا 280. كيلو. صح. والمشطة هكا شحال قلت لي المشطة؟ هذه 500 وهذا ما كانش صغير عليها شوية؟ لا لا، هذا هو. هذه قلت لي 500. صح. عندي هذه 1800 جديدة. آخر إنتاج تاع إنزو. 550,000 عندنا وفي l'original. 550. هذوك ماذا؟ OK. 150,000 5 pièces. صح كاين كلش، بصح كلش غالي. كيما المشاطي يديروا 65,000، هادو ما les pochettes يديروا 190,000، هادو كامل 190,000. وكاين اللي رخيص كاين اللي غالي، يعني من كل وحده وسومتها. كيما هادو كامل 190، هاد البوشيطه ديال 60,000، 60 mille. وكاين des بوشيطات 40، بصح هادو ما 60,000. المرايات عجبوني بزاف، كاين من 120,000 وطلع. بلي بلي بلي. وكل واحد كيفاش يبيع. كيما قلت لكم انا عجبتني هاد المراية، حبيت نشري وحده، قلت ان شاء الله يفرج ربي نشري وحده، عجبوني بزاف هايلين. وهادو مليانين نقولوا عليهم هادو يديروا 190,000. بصح ولا غير كلش، يعني كاين كل خير دراهم برك. كيما هادوك تفارتين يديروا 20 mille، وكاين اللي من هاد تاع les couleurs يديروا 40,000. هادي ال bleu اللي قال لي عليها دير 150، 150. فيها لداخل بصح جايه جوغ شفافه، ما فيهاش، جايه شفافه. هايلك وقال لي القماش تاعها بزاف مليح، هايله يعني مليحه. شنو كاين كلش، والله كاين كلش الله يبارك، يعني دراهم برك. وشنو كاين كل خير كما قلت لكم. هذيك دير 120,000 هذيك المراية، وهذوك دفاتين يديروا 40,000 les couleurs. انا شريت simple، شريت زوج برك، هذا ما كان parce que ما كنتش رافده دراهم، مازال ما بديت نشري وكاع، رحت برك نشوف. قلت حتى نطم شوية ان شاء الله على شهر ولا شهرين. لازم ما نخليش روحي حتى ل juillet ولا، parce que انا نولد في اوت، سما لازم نوجد روحي من قبل. سما دوكا على شهر ونص ولا شهرين نبدا نشري، parce que دوكا ما عمش في يدي دراهم. لازم حتى نطم. شنو رحت نشوف يعني واش كاين، صح شنو كاين كل خير يا البنات، كل خير كاين، دراهم برك. انا عجبوني هادوك تفاتين simple، شريت زوج في ال simple. وهادوك البايط يديروا 10,000 كيما الكاسات وكلش كامل 10,000. هادو تاع الدفاتين يديروا 120,000. كاين عنده la cire، عنده كلش، هدايا جاي داخل marché. وشنو هذاك تاع الحديد بزاف غالي. ومن بعد كعباكم كنا ندورو كل حاجة، ومن بعد تلاقى وليدي مع صاحب راجلي لاباس به، عطانا 200,000، عطا وليدي 200,000، قالوا لا غتشدها هكا رزق، كي يحب ربي يرزقك يجيك رزق هكذا. ديتهم كملنا هكذا، درنا شفنا، بس حبيت نشوف باش نبدا نشري. مازال ما وجدت والو يا البنات، حاجة مازال ما وجدتهاش. ديتهم باش نتعشاو. كن سبحان الله كنا حناكلو حاجة خفيفة، حتى عشينا demandيت لهم مرقاز، وانا demandيت كروفات. وشنو كروفات هذيك دير 90,000، وشنو حاشاكم تقول عطاني la sauce بالزبل، ما كاش كاع كروفات، وحق ربي غير la sauce بالزبل. وولادي يحبوا المرقاز، يموتوا على المرقاز، جبت لهم مرقاز، بس تبقى منا العشاء كامل 200,000. قولي 180، رجعنا 20,000. demandيت لهم 5 مرقاز ومع frites omelette. La salade ما demandيتش parce que ما كانوش عندنا دراهم باش قامت لنا غالية، كون زعما زدت la salade وكعيتك هذا ما كان. شنو هذيك la sauce والله العظيم غير خسارات الدراهم، غير عطاها لي مع كاع بالزبل. المهم تعشينا، بدلنا جو، خرجنا وحدنا parce que راجلي يخدم في الليل. ان شاء الله استناوني فيديو جاي حبوباتي، نحبكم، شكرا على المشاهدة.